السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعضاء الجروب الكرام، تحياتي. هنتكلم النهاردة عن مهنة الحلاقة أو مصفف الشعر. المهنة هنا كويسة جدا وبتجيب فلوس وتطلع يومية حلوة، تمام، وكلها أرزاق. بس أول ما تيجي لازم تكون متعلم اللغة، يعني بنسبة 30%. وأول ما تيجي ما تفتح صالون عشان مفيش حد عارفك. أول ما تيجي هتشتغل عند واحد برازيلي، وأنصح بواحد برازيلي، تمام. الشغل عند واحد برازيلي بيديك يعني الحلقة في المناطق الكويسة ب60 ريال، تمام. انت هتاخد 30 وهو هياخد 30 في المناطق العشوائية، وهتبقى احسن في الشغل وفي الزباين وتربي زبون. هيبقى في المناطق العشوائية، تمام. والحلاقة هناك ب 30 ريال، ب 25 ريال. شعر ودقن هيبقى ب 40، فاهم؟ يعني هي كلها حلوة، مهنة حلوة، يعني ممكن تطلع لك في اليوم 100 ريال، 200 ريال، حسب الشغل. أول ما تيجي تعمل إقامتك، تظبط نفسك، وبعد كده تشوف صالون، تروح على الصالونات. يعني البرازيليين هنا بيحبوا يساعدوا. يعني لما تقول له هيشتغل معاك مثلا وهديك هيشتغل معاك وهو اصلا عارف، هيقول لك انت نص بالنص. يعني جالك زبون هتحلق له، دفع كذا، ياخد النص على طول في الصالون بتاع البرازيل. وبعد كده يا جدعان، لما تربي زبون وتتكلم مع الناس وتعرف الناس وتفتح صالون لوحدك، وهيكلفك حسب المنطقه. يعني انت تفتح في منطقه راقيه، الحلاقه هناك ب100 وانت معدي. في المناطق اللي هي المتوسطه ده، الحلاقه ب50 ب60. المناطق العشوائيه الحلاقه ب30، شعر ودقن ب40. هي مهنه كويسه، مهنه كويسه في البرازيل. وكمان الحلاقين هنا الراس ما بتاخدش 3 دقايق، هنا بيكروتوا يعني، بيحلق لك على طول بالمكنه، فاهم؟ والله يصلح حال الجميع ويرزق الجميع. دي بخصوص مهنه الحلاقه. اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس في جروب البرازيل بالتفصيل، وتفعلوا الجرس على اليوتيوب قناه البرازيل بالتفصيل. السلام عليكم. واكتبوا لنا في التعليقات انتوا عاوزين موضوعات ايه وانا اتكلم فيها. سلام.